ملي كيوقفك الدركي دابا اليوم او الشرطي وكتفاجئ انت، كنشوف انا تنتكلمو بصدق، فعلا كتفاجئ انت غادي مرتاح، بالنسبة لك راه الاضواء مشتغله، حتى كيوقفوك تيقول لك اسيدي هاد الضو راه مطفي، غادي ندير لك مخالفه. تقول له اسمح لي، ما يمكنلكش ديري مخالفة لانني انا خرجت بالسيارة ديالي في امان الله وشاعله. كاين هذا العطب وقع لي وانا في الطريق، عقوبه ما كايناش الا قلت انني خارج بالسيارة ديالي كان فيها الضوء ودابا وقع فيها عطب. انا ما عرفتهاش حتى وقفتيني انت يا سيدي الدركي وقلتي لي مال الضو ما خدامش، ودي تفاجات. لا اصر الدركي او الشرطي باش يدير لك مخالفة، غتقول له دير اسيدي المخالفة، دير لي الاقوال ديالي في المخالفة، ولا بغيتي توقع قرا اشنو كتب، واش داكشي اللي قلتي له كتبو، واش وصف المخالفة ديالك بالضبط، وديك الساعة تيمكن لك تتبع الملف ديالك في المحكمة وغادي تربح هذاك الملف، لانه القانون هو اللي تعطيك هذا الحق. تيقول غير ان السائق لا يطالب بالشرط الاخير اذا لم يتمكن من الانتباه الى انقطاع.